اسمحوا لي أولاً أن أشكركم على هذه الدعوة التي وجهتموها إلي وعلى حفاوة الاستقبال وحفاوة استقبال الوفد الذي يرافقني. أنا أعي جيداً الأهمية الرمزية والتاريخية لهذه الزيارة التي تعتبر ثاني زيارة لرئيس فرنسي منذ الإبادة الجماعية للتوتسي في عام 94. سيدي الرئيس، أعتقد أنك أشرت بصدق في الكلمات التي قلتها للتو الروح التي تجلت في عملنا المشترك الذي شرعنا به منذ عام 2017. ونحن نقترب من هدفنا. لقد قررنا التعاون معا والتحاور معا دون أن نتغاضى عن الصعوبات التي واجهها بلدنا. لقد قررنا منذ ربيع عام 2018 أن نبدأ في تقارب بين بلدينا وأن ننظر إلى تاريخنا وأن نبني مستقبلنا معا ومستقبلا للأجيال الشابة. ولقد قبلت الدعوة لحضور صالون للرقمنة والابتكار. ولقد خطونا العديد من المراحل وواجهنا الكثير من العقبات، لأنه كان لابد علينا أن ننظر إلى الحقيقة وأن نواجهها. هذا ما قمنا به عندما كلفنا بقيادة السيد فانسون لوكلير نخبة من الخبراء للعمل على تاريخ المشترك لرواندا وفرنسا. وهنا أود أن أحيي العمل الشفاف والجبار الذي قام به أعضاء هذه اللجنة التي قمنا بتعيينها، وهي بالنسبة إلينا اطلعت بعمل جبار خلال السنتين الماضيتين. هذا العمل كذلك هو اطلعت به رواندا، وهذا ما أتاح لنا اليوم أن نخطو في خطى هذا التاريخ المشترك وأن نفتح صفحة جديدة. لقد قلت ما كنت أود أن أقوله منذ لحظات بشأن الإبادة الجماعية للشعب التوتسي وعن مسؤولية فرنسا في هذا الصدد. وأنت سيدي الرئيس أكملت ما قلته، لأنك عربت عما كنت أود أن أقوله بكلمات جيدة، بأنه يجب علينا أن ننظر إلى الحقيقة وأن نواجه الحقيقة عوض أن نحاول معا أن نتغاضى عن تاريخ لا يمكن نكرانه. الإبادة الجماعية لا عذر لها، يجب أن نتعلم العيش معها. والغفران والسماح لا يمكن أن نطلبه وأن نصر عليه، ومن أنا لأطلب هذا الغفران؟ أنا على قناعة بأنه باجتماع مختلف المسؤوليات بما في ذلك مسؤوليتي الشخصية، فمن الواجب علي أن أقول الحقيقة وأن أعترف بمسؤوليتنا في هذا الصدد، وأن نعترف وأن نخطو خطانا في طريق الاعتراف كما قلته من قبل. أنا أوافق فخامة الرئيس على ما قلته تفاديا لأي إبادات جماعية في المستقبل، ويجب علينا أن نفهم الماضي. هذه الصفحة الجديدة للعلاقات الثنائية ستساهم في تعزيز العمل الذي شرعنا فيه من أجل مواجهة العديد من التحديات على الصعيد الصحي الذي يبقى أولوية اليوم. منذ بداية هذه الأزمة عملنا مع الرئيس كاغامي وغيره من الرؤساء الإفريقيين من أجل إيجاد حل تضامني. منذ شهر أبريل نيسان 2020 معا قمنا بإطلاق نداء تجلى في مجموعة 20 فيما بعد ذلك، وهذا أتاح لمبادرة أكتا
أن ترى النور، وهي مبادرة قمنا بها معا، كما تم إطلاق العديد من المبادرات الصحية الأخرى، بما في ذلك ضرورة تقديم المساعدة للأنظمة الصحية في أفريقيا وتقديم التمويل لتلك الأنظمة الصحية، وهذا ما قمنا بالعمل عليه. ولكن أيضا الإبداء عن روح التضامن منذ بداية الأزمة، وذلك بتقديم جرعات من اللقاح ونقل القدرات من أجل إنتاج اللقاحات هنا في إفريقيا. وتمكنا إذن من توفير 10,000 جرعة لقاح لبلدكم من خلال منصة كوفاكس. وبعد قليل سنتوجه إلى مركز للتلقيح لزيارته. منذ عام 2020 فإن وكالة فرنسا للتطوير قدمت دعما كبيرا لرواندا من أجل مواجهة جائحة كوفيد-19، وهناك العديد من المشاريع الأخرى الجارية على قدم وساق. سيدي الرئيس، هنا أود أن أحيي ما قمت به ورغبتك في أن تكون إفريقيا جزءا لا يتجزأ من صياغة هذا الحل والمساهمة فيه وإنتاج، وأنتم تولون أهمية كبيرة للتربية والتعليم حتى يتسنى للشباب النجاح. إن وكالة فرنسا للتطوير وبطلب مني في عام 2019، وهو جزء من تعزيز علاقاتنا الثنائية، هو تقديم أكثر من 130 مليون يورو على مدى سنتين للعديد من المشاريع التي تتعلق بالتدريس والتدريب وإقامة الشبكات الكهربائية وما إلى ذلك. كما أننا قررنا زيادة الدعم الذي نقدمه 500 مليون يورو بشأن المواضيع ذات الأولوية، ولا سيما الصحة والرقمنة والفرنكوفونية. هذه الجهود كذلك تدل على العلاقات الاقتصادية التي تجمع بلدينا، فالحضور الاقتصادي هنا في رواندا لفرنسا قائم منذ العديد من السنوات. العديد من الشركات الريادية الفرنسية موجودة هنا في رواندا، وسائل الإعلام، الاتصال، الثقافة، البنية التحتية، المواصلات، النقل. والوفد الذي يرافقني هنا اليوم يؤكد على رغبتنا في المضي قدما، وأن نتناول العديد من القطاعات: الصحة، المواصلات، الطاقات المتجددة، الزراعة وما إلى ذلك. الوفد الذي يرافقني يود الاستثمار في بلدكم وإقامة شراكات مع بلدكم حتى يتسنى لنا جميعا المشاركة في النمو الاقتصادي والاستقلالية الاقتصادية وإذكاء الفرص هنا في بلدكم. سنقوم بتبسيط الإجراءات نشكركم على تبسيط الإجراءات التي تقومون بها من أجل تيسير حضور واستثمار العديد من الفاعلين الاقتصاديين وفي مجال الاستثمار هنا في رواندا. في المجال الثقافي لطالما كنت مقتنعا، وهذا ما قلته في العديد من المرات، بأن رواندا هي أو القارة الإفريقية هي صميم الفرنكوفونية. وفي هذا الصدد فرنسا قامت بمساندة ترشيح لويز موشيكي والحاضر معنا هنا اليوم، والذي يعتبر وزيرا سابقا في الحكومة الرواندية ليكون مديرا عاما لمنظمة الفرنكوفونية. الفرنكوفونية حاضرة هنا في رواندا، وعمادها إذن المبادلات والتعايش مع لغات أخرى مثل اللغة الإنجليزية. وأنا جد سعيد بأن الفرنكوفونية هنا اليوم أصبح لها مكان في كيغالي من خلال المركز الثقافي الفرنسي الذي سنقوم بتدشينه هذه الأمسية معا. هذه الثقة كذلك تتجلى من خلال
مواصلة التعاون القضائي، وكانت هناك إذن العديد من الجهود التي أبدت عن ثمارها في مجال محاربة الإفلات من العقاب في سياق الإبادة الجماعية، ولكن سنواصل هذه الجهود من أجل تحقيق المصالحة، لأن المصالحة بحاجة إلى العدالة. فخامة الرئيس، كما قلت، فإن روح هذه المبادلات بيننا لا تقتصر فقط على إعادة بناء علاقة جديدة، ولكن من خلال إيجاد علاقة متجددة وتحالف متجدد مع القارة الأفريقية. وهذه العلاقة الجديدة التي نريدها أنا وفخامة الرئيس كاغامي لفرنسا ولرواندا، والتي تتيح لنا المضي قدما وبناء إذن علاقة من خلال مختلف القطاعات التي أشرت إليها، يجب كذلك أن تتجسد من خلال إجراءات ملموسة. المركز الثقافي الذي سندشنه هذه الأمسية، وكما قلت للرئيس كاغامي، سنقوم بتعيين سفير جديد لفرنسا في رواندا. منذ 6 سنوات هذا المنصب ظل شاغرا، وتطبيع العلاقات لم تكن ممكنة دون اتخاذ هذا الإجراء. إذن مهمة هذا السفير